قرباني هبال وقفتكم هذه وارتباطكم والتفافكم حول الشهداء والقائد هي بالحقيقة ثورة. وأتذكر من خلال هذه الوقفة قول الشاعر العراقي الكبير محمد مهدي الجواهري حين مجد الثورة في ثلاثينيات القرن الماضي، موضحاً أن الثورة التي يتم رسم مسارها بدماء الشهداء لا يستطيع التاريخ محوها مهما تعاقبت الأجيال والأزمان. منهجية المعايير في التعامل مع الملفات الحقوقية والإنسانية بشكل عام وملف القائد بشكل خاص، كون هذه المنظمات لا تملك الحيادية والاستقلالية، والدليل على ذلك أن عملية خطف القائد بالأساس باطلة وغير شرعية.